هلاو، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم راح اسوي ضلوع الغنم. اول شي انا راح اتبل الضلوع. بسم الله. راح اخلي عليه ثوم powder، بسم الله، ملح، شوية من الدارسين او القرفة، تقريبا نص ملعقة مال شاي، شوية من الكمون، هم شوية، يعني من نص ملعقة مال شاي، هيل نص ملعقة مال شاي، وكركم. وهسه امزج كله مع بعض واخلي له شو يسموه زيت زيتون ايضا، اخلي له زيت زيتون ايضا، تقريبا ملعقة من الطعام. أنا قطعت البصل مالتي، بصلة كبيرة شرائح، وخليت فصين ثوم عليه. هسه أخليه شوية من الزيت، بسم الله الرحمن الرحيم، وأخليه يتكرمل. هسه راح أخلي عليه شوية من الملح وشوية فلفل أسود، بسم الله. هسه بس تشوفوا شوية يحترق، تخلوا له تقريبا ربع كوب ماي على مود يتكرمل، بسم الله. شوفوا بنات، البصل مالتي يتكرملت. هسه طلعه وراح اخلي الضلوع مال الغنم بيها. شوفوا انا هسه صفطت الضلوع مالتي بنفس الطاوة، واخليه شوي ياخذ لون، بعدين انزل البصل عليه اللي كرملته. هسه راح اقلبه على الجهة الاخرى. شوفوا دقيقة واحدة انتو تشوفوا. يعني كل طرف دقيقة او دقيقتين، مو اكثر. شوفوا شلون صار لونه بنات. هسه اخلي هذا هم ياخذ هيجي لون، راح انزل عليه البصل ونص كوب ماي. هسه راح انزل البصل مالتي عليه اللي كرملته ونص كوب من الماي، اقبضه على نار هادئ، بسم الله الرحمن الرحيم، لحد اللحم مالتي ينطبخ. وهذا شكلها النهائي، الضلوع مالتي شوفوا شلون صارت، يخبل ويموع بالحلق. إذا عجبكم اعملوا لي لايك واشتركوا في قناتي، وشكرا لكم.